العايط في الفائت نقصان من العقل. مش بيقولوا كده؟ العايط في الفايت لانه لا هيرد ولا اي حاجه. وذاك الواحده من دول اللي فقدت حبيبها ولا عزيز عليها ولا واحده تقعد قلمه مكشره ومش عارف ايه وبتاع ولابس اسود وعماله مش عارف حاجه كده. نقول لها يا ست عقلي زعلت بالك قد ايه زعلانه؟ تقول مثلا بقالي شهرين. طب الولد قدم كده شبر نزود الزعل شويه هيجي. قالت لا. طب امال ايه الزعل ده لازمته ايه؟ انت بتعين الاحداث دي، بتعمل الحدث الواحد تنميه انت تعملها الف حدث وتنكدي على اللي حواليك ومش عارف ايه بتاع. طب بالله انت رحت لابس اسود اهو، انت كان عندك اللبس الاسود ده ولا لما مات الميت رحت بقى للخياط بالله عدلتيه كم مره وعملت بروفه؟ بالله قولي لي كده اللي تعدل بروفه اللي لبسها كده تبقى زعلانه. انت بتزعلي كده مجامله للناس عشان ما يقولوش ده فصيص ده مش ايه.